من السيارة لا على رجليني ولا حول الله احد. الله. نعم. فما عندما انثنيت منتصف الليل اعترض لي ذيب، وسبحان الله تلاويت انا وياه، واول ضربه ضربه من يدي اليمين هذه وعطل يدي مرة. هذه ايه سبحان الله بنفس الوقت قامت ما هذه نيابة هذه ولا بيده؟ هذه انيابه، كض على يدي هذه، كسر صبعي هذا واللحم هذا الا خيطه خط بالمستشفى. سبحان ضربا الله. من نيه وضربا عده مضاريب من ايه من جسمك اي يعني. والله. من القوايم. نعم. إيه. بحشاشة عمره مثل ما يقولون توصلت الحدود، فتلقاني الاخ حميد المذخر. انت تمكنت الخندلي. منه عاد الذيب؟ الحمد لله انا تخلصت منه وعثرته والحمد لله. الحمد فقس لله. عيونه ومو بس خلص منه. الحمد لله يا اخوي، هو شات له بس الله رثع ستر. بالذيب رثيع هو. ما شاء الله والله. نعم. الذيب ابتلى على عمره. عافية والله. نعم نعم. الفضل رب العالمين الحمد الحمد لله. لله رب إي العالمين. والله. إي. وانا نفس الوقت ما عرفت انه ما تدارك حياتي الا انه ازبن الحدود هذولا وهم اللي اسعفوني بنفس الليلة. جزاهم الله خير. والله انه اخوها الرجال احمد المدخل الخندلي انه منوما عارج لما طب المستشفى سنجار. الله. فتحولت للموصل والحمد لله. الحمد لله الله يجعله على السلامة. سلامه. فوانا بالمستشفى تجيني اتصالات كثير مثل ما تعرفون، ومن ضمن المتصلين شخص يريد انه الرجال يوسع صدري انه لا تاثر بالقصة هذه. قال لي يا اخوي ترى الذيب والسلب ما بينهم فرق، عزكم الله. ايه هذا محسوب سلب وما ياثر عليك وانت رجل معروف و ايه ما ترهم القصة هذه عليك. ايه. ايه فانا غضبت بنفس الوقت، قلت انا اشوف عندي مغاس مثل واحد اطيب رجل يقال ذيب ويفتخر، والله الله. وحيشه من عندي وحيشه السامع اردى رجل يسمى سلب ويزعل ما يقبله. والله صحيح. فرديت عليه اقول له ما هو غريب الطيب يا جا من الطيب ودرب الردى تمشيه ناس الردايا لولا الشجاعة تان ما بين الذيب ولا تان شمر لقبه وبطنايه ولا نعم. بان بن كلثوم والزير وكليب وحاتم تعداهم بجزل العطايا، واكبر غريب ان الردى يجاب للطيب وانه يضيع الطيب بابسط دعاية، وانا نطيح الذيب يا جاهل الذيب. نعم. والذيب تشهد له جميع السمايا شبه بها الفارس عطيب المضاريب بيساعة فيها تحير المنايا، جاني بدار اللام نادي ولم جيب ما غير علام الامور الخفايا، وطلبت ربي عالم السر والغيب وحسبت روحي من حساب الهدايا، وشلن بنيبانه وعكف المخاليب وكظن من اليمنى شنيع الحلايا، ونوخت به بالقاع. نعم. غصب ما هي طيب بفيضة توحش ظلام الزوايا، وفهمته ان الذيب ما ياكل الذيب وان الفرجات صدوق النوايا، ثم النوايا. انتخيت وقلت جدعه وذريب وفضخت نعم. عينينه بكسرة عصايا، حتى ولو كثر علي المصوي بطعونه بجسمي باجل له بقايا وسلامتك. الله والنعم بارك الله فيك. طبت علي قصيدة من الاخ.